شو بيلعبوا هالحلوين. ارمي الكرة يلا، ارمي ارمي ارمي. عم يعملوا رجل من الثلج، كتير حبوه كتير حبوه، على أنفه حطوا جزرة ولفحة حلوة بيهدوه. بتزلجوا بالزلاجات مبسوطين مبسوطين، حموصة بتسبق حمص وتسلوا هالطعمين. عم بتشتي الدنيا تلج، محلى التلج محلى التلج، عم بتشتي الدنيا تلج وفيه مبسوطين. هالشتوية لعبوا كتير، حبوا التلج حبوا التلج، مع حموصة ومع حمص حبينا التلج كتير. عم بتشتي الدنيا تلج، محلى التلج محلى التلج، عم بتشتي الدنيا تلج وفيه مبسوطين. اشتركوا في قناة حموص وحموصة على يوتيوب، اضغطوا زر الجرس لتشاهدوا كل جديد.